متغيرات سريعه. يعني انا عبال ما بخلص، يعني اخلص المحاضره دي يا جماعه، دي المعلومات اللي احنا محتاجين نعملها. لو انت مش ابديتد بعد ما نخلص وبتخش تشوف كل حاجه ليها ابديت عامله ازاي، مش هتشتغل. يا جماعه الانستجرام كان من سنه بتاع صور، النهارده بتاع فيديوز. انتوا متخيلين الموضوع بقى عامل ازاي؟ الفيسبوك كان بتاع ستيتس والكلام ده، بقى بريلز. تويتر دخل فيه الصور والفيديوز. يا جماعه الدنيا انت لازم تبقى ابديتد، تبقى طول الوقت قاعد متابع ايه اللي بيحصل. ومجبر اخوك لا بطل. احنا مش بنتكلم ان انت لازم تعمل كده عشان حضرتك تحضر. انت يا باشا عندك بيزنس، البيزنس بتاعك ده لازم يمشي، وعشان يمشي لازم حضرتك تبقى ماشي مع الناس. تبقى النهارده والله كريمه اللوتس طلعت، هنعمل دونت باللوتس، طلعت مش عارف بايه. هو كده، هو ده بقى اللي يحصل. بقى في فكره ترند، وبقى في فكره الناس بتدور على حاجه معينه. فالموضوع ما بقاش مريح. يعني زمان كنت انا اخش كليه هندسه، اخرج من هندسه اروح اعمل ايه؟ اشتغل في مجال الهندسه. لا دلوقتي انت كل شويه في الماركتنج بالذات او في البيزنس بتتغير الدنيا.